بالنسبة للناس اللي خدامه ولا اللي عندها الدراري الصغار، تبع معايا باش نوريك اربعة ديال الوجبات تقدروا انكم تعطيهم للدراري الصغار يديو معاهم للمدرسة ولا ديوهم معاكم للخدمه. donc تبع معايا الطريقة حتى الاخير، الطريقة سهلة وبسيطة وكتوجد في واحد المدة اللي قصيره. وغادي نبداو مع هذا ديال الدجاج مع الفلفله. donc انا غادي نحتاجو صديره ديال الدجاج على هذا الشكل هذا، نزيدو عليهم شوية ديال الموطارد وشوية ديال اليوغورت مسوس كما غادي تشوفوا. من بعد غنضيفوا عليه شوية ديال المعدنوس والعطريه ديالنا، شوية ديال التحميره، شوية ديال الفلفل الاسود، شوية ديال الابزار، وكذلك الاخوان شوية ديال الملحة من الفوق على حسب الذوق. وكنضيفوا كذلك القزبر بودر، وكذلك ما تنساوش الاخوان الفصوص ديال الثوم، تقريبا ديروا جوج فصوص ديال الثوم راه تكفي. donc غادي نخلطوا الخلطة ديالنا على هذا الشكل هذا وكنخليوها ترتاح واحد المدة الاخوان تقريبا ديال 20 دقيقه. وما تنساوش تزيدوا شوية ديال الزعفران ولا ملون غذائي. غادي نخلطوا كما غادي تشوفوا بهذه الطريقة هذه وتخليوها ترتاح المدة الكافيه. هنا غادي نسلقوا شوية ديال الروز كما غادي تشوفوا غير في الماء، ومن بعد غادي نصفيوه مزيان وغادي نزيدوا عليه شوية ديال ال maïs من الفوق بهذه الطريقة هذه. هنا غادي نزيدوا شوية ديال المايونيز. بالنسبة للمايونيز ديروه بوحديتو، ما ننصحكمش انكم تديوه معكم وتخليوه واحد المدة اللي طويلة هذه الماكلة هذه، حقاش غادي يطلق لكم الريحة. donc ضروري انكم تسيباريوه على الروز حتى تمشيو تماكن وتخلطوه كما غادي تشوفوا في الماكلة عاد انكم تاكلوه. donc هنا غادي نضيفوا شوية ديال الملحة والفلفل الاسود كما غادي تشوفوا، كنخلطوا المكونات مع بعضياتهم حتى انهم كيتجانسوا مزيان. وهنايا الاخوان كيكونوا واجدين. هنا غادي نشدوهم بهذه الطريقة هذه، وكتحاولوا انكم تشدوا القطع ديال الصدر ديال الدجاج حتى هما، ونحاولوا اننا نخرجوهم من داك المقله هذاك من بعد ما انهم طابوا مزيان. كنشدوا ديك الفلفلات هذوك غادي نقطعهم قطع اللي هي صغيرة وغادي نضيفوهم. بالنسبة للفلفلات خصهم يكونوا بالالوان، كنخليهم يطيبوا على خاطرهم يعني تشحروا مزيان. وهنا الاخوان كيكونوا واجدين معنا. بالنسبة للروز كتجي فيه واحد البنه اللي رائعة، وما ننصحكمش الاخوان ضروري انكم المايونيز ديوهم séparé على الروز باش انهم يطلق لكم الريحة، حقاش الاغلبية كيلقى مشكلة معاه. donc هنا غادي نستفوا كما غادي تشوفوا الروز ديالنا، وغادي نضيفوا الكمية الكافيه ديال الصدر ديال الدجاج، وهنا غادي نضيفوا كذلك ديك الفلفله بالالوان ديالها على هذا الشكل هذا. وهنا كيكون واجد معنا باش انكم ديوه للخدمة ولا تعطيوه للدراري الصغار وبالصحه والراحة. الى عجبك la vidéo بارطاجي مع الناس اللي كتعرف، خلي واحد القليب وشي دعوه ديال الخير.